رهف. صباح الخير بابا. صباح الخير بابا. وين رايحة؟ رايحة على المدرسة. بابا مو سمعاني أصوات الضرب برا؟ اليوم ما في مدرسة. فوتي بابا، بكرة بتروحي. بابا إذا ما رحت اليوم ما رح يكون في بكرة. باي. الله يحميكي يا بنتي، الله يحميكي. حقي اتعلم، حملة تأمين مستلزمات المدرسة. نستقبل التبرعات العينية بمكاتب الأمانة السورية للتنمية بالمحافظات. كمان فيك تساهم معنا نقدا برسالة نصية فاضية على الرقم 1966 أو عن طريق حساب البنك. أولادنا أمل بلادنا.